Donc نخلطو finalement لل problème الاخراني من ال contest اللي اسمه Friends and Gifts. Donc تقراو بالقدا l'énoncé وتحاولوا في ال problème هذايا، من بعد تجيو لهنا. Donc باش ناخو l'exemple مثلا الثاني. Donc l'exemple شي يقول اللي العبد الاولاني، donc عندي من ساعة سبعة صحاب، donc نصورهم 1 2 3، باش نعملو كي ال graphe هكا قدامي باش يسهل لي اكثر ال vue. Donc 6 و 7. به، donc من l'énoncé نفهمو اللي ال un donc ينجم يعطي cadeau لل sept، يحب يعطي cadeau لل sept. Donc ال deux ما عنده شكون باش يعطي، donc zéro. Trois ما عنده شكون باش يعطي. ال quatre يحب يعطي لل un، donc ال quatre يحب يعطي لل un. ال cinq يحب يعطي لل quatre. ال six ما عنده شكون يحب يعطي، وال sept يحب يعطي لل six. OK، donc هذا هو. Donc توا شكون قعدوا ما يعطيوش، معني ما خذاوش cadeau ات؟ Deux، trois ما خذاوش وما عطاوش، وال six ما عطاش، وال cinq ما خذاش. Donc finalement نشوفو شكون اللي ما عطاوش، نلقاو deux و trois و six، ونشوفو شكون اللي ما خذاش، نلقاو deux و trois و cinq. OK، donc لازمنا نعملو matching بين هذوما الزوز. Donc كيما نعرفو اللي واحد ما نجمش يعطي cadeau لروحو، donc ال deux ما نجمش يعطي cadeau لروحو، donc هذه نشطبو عليه. ال deux ينجم يعطي لل trois ولا لل cinq. OK، بالنسبة تو لل trois ما ينجمش يعطي cadeau لروحو، donc soit يعطي لل deux soit يعطي لل cinq، وال six ينجم يعطي للثلاثة. OK، donc باش نضمنوا انه حتى واحد فيهم ما يعطي لروحو، لازمني نبدا باللي موجودين في اللي يعطي واللي ياخو، هما اللي نبدا بيهم، نبجلهم هما في ال calcul نتاعي، وفي الاخر نقعد باللي ما يهمش، يعطي وياخو من عند اللي يحب. OK، donc لهنا كان تحبوا contre-exemple مخير. Donc هاو ال contre-exemple، l'exemple الاولاني هذايا حطوه قدام وتفهموا فاش قاعد نحكي لكم. Donc لهنا شنو يقول؟ عندي 1 2 3 4 و 5. OK، باهي، donc كي تجي تشوف تلقى اللي ال un يحب يعطي cadeau لل cinq، deux، trois ما يحب يعطي لحتى حد، ال quatre يحب يعطي لل deux، وال cinq يحب يعطي لل quatre. Donc شو قعد لنا؟ شكون مازال ما عطاش cadeau؟ Donc deux مازال ما عطاش، trois مازال ما عطاش، وفرد وقت شكون مازال ما خذاش؟ Donc ال un ما خذاش وال trois ما خذاش. باهي، donc لهنا اذا تبدا بال ordre العادي تقول اللي ال un، اللي deux باش يعطي cadeau لل un. OK، donc deux يعطي لل un، ما همش نفسهم كيف كيف، ما يقعد لك كان trois يعطي وياخو. Donc تلقى روحك obligé باش trois يعطي cadeau لروحو. Donc لهنا غلطة. Donc لهنا لازمك تخلي ال trois هو اللي يتحكم بحكم اللي هو ما نجمش يعطي روحه، donc يولي ال trois يعطي cadeau لل un، وال deux ما يقعد له كان trois باش يعطيه، ولهنا تحل المشكلة الكل. OK، donc الفكرة لهنا tout simplement باش نعمل tableau. ال tableau باش نحط فيه كل واحد لشكون عطى، واذا ما عطى حتى حد نحط صفرات. Donc ال un، 2، 3، 4، 5، ال un عطى لل cinq، ال deux ما عطى لحد نحط صفر، 3 ما عطى لحد نحط صفر، ال quatre عطى لل deux نحط deux، وال cinq عطى لل quatre. وباش نعمل تابلو واحد اخر نحط فيه les éléments اللي ما خذاوش cadeau. Donc لهنا عندي 1، 2، 3، 4، 5. شكون اللي ما خذاوش cadeau ات؟ Donc هما ال un و 3. Donc ال un و 3 نحطهم false، صفرات، والاخرين نحطهم un ات. OK، donc هذا باش نسميه M وهذا باش نسميه matched. Donc اللي فيه لهنا false راهو مازال ما خذاش cadeau. Donc من بعد ال matched هذا باش نحطه في وسط vecteur، باش نحطه في وسط vecteur. Donc ال vecteur شكون باش يكون فيه؟ باش يكون فيه juste هذه ال trois مش ال quatre، ولا لا؟ صحيح، ال un وال trois. Donc باش يكون فيه ال un وال trois اللي هما الزوز اللي ما خذاوش. Donc باش نماتشيهم tout simplement مع الاولانيين. Donc اذا نلقى élément ال match نتاعو zéro كيما هذوما الزوز، نمشي نماتشيه مع les éléments اللي في التابلو هذايا ال V. ولكن كيما قلنا في بلاصة نحطهم un trois نحطهم trois un. Donc نبجل اللي ما يلزموش يتماتشا مع روحه. اوكا توفى الحكايه. Donc parcourir ال M نتاعي، اذا نلقى l'élément نتاعي ماهوش match، donc M de l'élément نتاعي égal zéro، يعني مازال ما تماتشيش، نمشي لل tableau V هذايا وناخو l'élément اللي ما تماتشيش، وعلى شرط يكون مش نفسه معناها. OK، donc هذه هي الفكره الكل. باش نمشي تو الكود مكتوب عندي. Donc باش نقرا n، int n، c i n n، باش نعمل tableau matched اللي هو باش يكون 1 based، donc مش باش نمشيو من 0 ل n، باش نمشيو من 1 ل n plus 1 كيما طلبوه في l'énoncé. وباش نعمل تابلو اسمه matched de booléen، نحط فيه les éléments اللي تماتشيو. باهي، donc ال matched لازم initialement يكون كله false، donc صفر. باش نقرا من ال i égal 1 لل n les éléments تاعي، كل élément نقراه باش نحط M i de M i égal a و matched de a égal true، معناها ال a تماتش. OK، من بعد نحط ال vecteur نتاعي، نباركوري ال matched وال M نتاعي. اذا نلقى l'élément ما تماتشيش، ما جاش cadeau وفرد وقت ما عطاش cadeau، donc هو نبوشي en première position. Donc هذاك لازمني نبجلو، هكا اللي ما عطاش وما خذاش، هذاك لازم هو الاولاني اللي يتعد. بعد ما نعمل boucle هذي، نعاود نفس ال boucle، اما نبوشي توا اللي ما خذاش cadeau اما عطاه cadeau. OK، هذوما الزوز الانواع اللي حاجتي بيهم. Donc من بعد finalement باش نعمل deux compteurs، compteur يمشي على ال tableau V و compteur يمشي على اللي ما تماتشيوش. Donc ال compteur i باش يمشي على ال tableau M اللي فيه كل عبد، est-ce que عطاك cadeau ولا ما عطاش، ولا شكون عطاه ال cadeau هذاك. Donc باش نمشي نباركوري حتى نخلط لل n. اول حاجه، ماك تعرف اللي التابلو نتاعي نجم يخلط ال tableau V اذا نزابي élément. Donc مثلا كان نعطيكم exemple، donc اذا هنا عندي ثلاثة واحد وبديت بثلاثة، لقيت الي ثلاثة égal ثلاثة، باش نخلي ثلاثة هذا مانيش باش ناخذه وباش نتعدى لل un. Donc même que dimension تاع ال V وفات، انا ما خديتش les éléments الكل، trois هذا نقزتو. Donc اذا خلطت ال dimension، hop، نعاود نرجع من الاول بالكل. OK، باهي، donc توا اذا ال P فاتت ال size، tout simplement نرجع بال P égal zéro باش نعمل rotation. باهي، تو اذا ال M de i égal zéro، اش معناها؟ معناها مهدي حتى cadeau. واضح؟ نمشيو نفيريفيو في ال tableau V élément قد، معناها كان لقينا l'élément اللي في ال tableau V قدو، راهو هو نفسه، ما نجمش نماتشي معاه. Donc il suffit لازمني نقدم ال P وكهو، ما نعمل حتى شيء اخر. اذا تو l'élément ماهوش قدو، donc باش نخليو ال i يعطي cadeau لل V de P بحكم اللي ماهوش نفسه، وفرد وقت ال V de P هذاك ما خذاش cadeau، وال P باش نقدموه باش تعداو l'élément اللي لازم ياخذ cadeau من بعد، وال i plus plus باش تقدم، خاطر c'est bon، العبد هذاك عطى cadeau، ما عادش ينجم يعطي cadeau لعبد اخر. Else تو اذا من الاول اللي العبد هذاك عطاه cadeau، باش نقدمو ب i plus plus، نتعداو للعبد اللي من بعده باش نشوفو شكون ما عطاش كادوات. Donc بعد ما تكمل هذايا، tout simplement donc باش تقرا les éléments نتاعك وتافيشيهم. Donc كي تهز الكود هذايا تحطه لهنا باش يرجع لك accepted. هكا نكونوا كملنا مع بعضنا ال contest. عندكم ما تخدموا برشا حاجات. Donc هذوما كانوا des exemples تاع des problèmes. تنجموا تمشيو ل A2G، تمشيو ل categories، باش تلقاو معناها data structures لهنا، باش تلقاو sorting، خاطر احنا وريتكم هكا ال upper bound وال lower bound وكل، باش تلقاو hashing. Donc عندكم ما تخدموا. تنجم تمشيو زادا LeetCode كيف كيف، لهنا في A2G تلقاو برشا problems. Donc ال niveau نتاعهم يمشي ويطلع ويمشي ويصعب. بالنسبة كيف كيف، donc تاو LeetCode تنجم تمشي ال problems وتجي في ال tag لهنا، donc تختار في ال tag، تكتب مثلا data structures، donc باش يخرجوا لك برشا problems نجم تخدمها. Donc data structures ولا تختار queue ولا map ولا array، donc باش يخرجوا لك برشا problems. ان شاء الله تكون ال playlist كامله اللي فيها اكثر من 30 فيديو عجبتكم وتخليكم تفهموا وقتاش تنجم تستعمل كل data structure وعلاش تستعملها وال complexité نتاع استعمالها، وتخليكم تدخلوا لل domaine هذا نتاع ال problem solving. ما نجم نقول لكم كان تبعونا في البارتيات الجايين. كما تشوفوا في اليوتيوب، توا قاعدين مع مهدي نخدموا في حاجات جديده اللي هي advanced par rapport اللي كنا نقريو فيه، واللي حاجه ليكم انتوما باهيه باش تخليكم تزيدوا تقدموا. Donc نهار الجمعه الجايه عندنا live واحد اخر باش نحكيو على advanced data structures. Donc هذايا ال live الاولاني segment 3، موجود الفيديو تلقاوه في اليوتيوب، وباش تلقاو معاها ال contest اللي مازال déjà en cours، وان شاء الله الفيديوهات نتاع ال corrigé باش يهبطوا على قريب. Donc هذا نجم نقول لكم، ان شاء الله ربي معاكم. كان عندكم اي سؤال ديما خليوه commentaire، وتابعونا في ال playlist الجايين.